ما هي العلاقة بين أغنية خطر غصن القنا وأغنية الدودحية الشهيرة؟ ولماذا طلب رئيس الجمهورية من أحد شعراء اليمن الكبار تغيير الكلمات الأصلية لأغنية الدودحية إلى كلمات أخرى؟ والأهم من هذا كله، ما هي تفاصيل قصة الفتاة الدودحية؟ وما الذي جعل هذه القصة تتحول لأغنية يمنية شهيرة تتناقلها ألسنة الناس منذ 200 عام وإلى اليوم؟ كيف وصلت هذه الأغنية إلى العالم؟ ومن هي الفنانة العالمية التي أعادت إحياء هذه الأغنية اليمنية ضمن ألبوم شهير لها تم ترشيحه في نفس العام لنيل أكبر جائزة دولية للغناء، وهي جائزة جرامي الدولية المرموقة؟ هذه الأسئلة وغيرها سنحاول في سياق هذا الفيديو الإجابة عنها، فخلوكم معنا. القصة كتب عنها الكثيرين، أشهرهم طبعا شاعر اليمن الكبير الراحل عبد الله البردوني في كتابه قضايا يمنية. وخلاصة القصة حدثت في إحدى مناطق اليمن في القرن 18 وقيل في ثلاثينات القرن 19، تحكي عن علاقة غير شرعية بين فتاة تلقب بالدودحية وبين ابن عمها، علاقة انكشفت مع الأيام وصدر فيها حكم قضائي بالتعزير والتشهير، ولا أريد أن أخوض في التفاصيل أكثر. انتشر خبرها في كل أنحاء البلاد وقيلت فيها قصائد عديدة، ومنها قصيدة الدودحية المشهورة التي تغنى بها العديد من فناني اليمن، قصيدة لا نراها أخلاقية إطلاقا. مرت السنوات والعقود ولا تزال ألسنة الناس ترددها حتى بداية السبعينات في القرن المنصرم، عندما قرر بعض أبناء المنطقة التي تنتمي إليها تلك الفتاة أن يشتكوا لرئيس الجمهورية القاضي عبد الرحمن الإرياني من بشاعة تلك القصيدة وإساءتها لهم، ولهم الحق في ذلك. فما كان من الرئيس الإرياني إلا أن تصرف بذكاء واستدعى قريبه الشاعر الكبير مطهر الإرياني وطلب منه أن ينظم قصيدة على نفس وزن وقافية قصيدة الدودحية، تحمل أبياتا غزلية أكثر احتشاما من قصيدة الدودحية القاسية. وبالفعل نظم الشاعر قصيدة بديلة للدودحية تحمل أبياتا رائعة. يقول الشاعر في مطلعها: خطر غصن القنا وارد على الماء نزل وادي بنا، ومر جنبي وبجفانه رنا، نحوي وصوب سهامه واعتنى، وصاب قلبي أنا يا بوينا. من روعة هذه القصيدة البديلة استطاعت أن تطغى على كل أبيات الأغنية الأصلية، بل وتتفوق عليها من حيث الشهرة والانتشار، وخاصة بعد أن سلمت للفنان الكبير الراحل علي بن علي الآنسي وقام بغنائها بنفس لحن الأغنية الأصلية. طبعا الناس نسيت أغنية الدودحية وحلت بديلا عنها أغنية خطر غصن القنا، لكن فناني اليهود من أصول يمنية في إسرائيل ظلوا يؤدون أغنية الدودحية بنسختها الأصلية، وأشهرهم فنان اسمه شالوم بكا أو شالوم بقعة. هذا الشالوم لأنه لم يكن معروفا في إسرائيل بشكل واسع لم تشتهر معه الأغنية الأصل بشكل أكبر، حتى جاء العام 1992 فأعيد إحياء هذه الأغنية، أغنية الدودحية، بصوت الفنانة العالمية عفراء هزاع المعروفة عالميا باسم أوفرا حازة، وهي فنانة يهودية من أصل يمني ذائعة الصيت، أعادت تسجيلها تحت اسم دودحية بالتعاون مع المطرب الأمريكي دون واز، غنتها بخليط من العربية والإنجليزية وأنزلتها للأسواق ضمن ألبومها الشهير المسمى كيريا. هذا الألبوم ومعه أغنية الدودحية حصل حينها على شهرة كبيرة، وبيعت منه حوالي 3 مليون نسخة في أمريكا وأوروبا، ليتم ترشيحه بنفس العام لنيل جائزة أفضل ألبوم غنائي ضمن جوائز غرامي الدولية، وهو ما تأكدنا منه بالفعل بدخولنا لموقع جائزة غرامي على الإنترنت، ووجدنا فعلا أنه تم ترشيح الألبوم المذكور لهذه الجائزة الكبيرة سنة 1992. إلى اللقاء.